يا عماد حمدي. يا ولدي ابعد من قدامي، خليني نتفرج في التلفزة. شنو يبعد من قدامي يا ولدي؟ كملت الثوم راني. يعطيك الصحة. شنو يعطيك الصحة؟ يطلع من 500,000. نعم انا 500,000. نسيت يا اخي، مش قلت لي عاوني في الثوم نعطيك 500,000 باش تشري القرد؟ انا قلت لك نعطيك 500,000 باش تشري القرد يا ولدي؟ قلت لك انا نعاونك باش نحل لك مشكلتك، هكا ولا لا؟ ايه مشكلتي للقرد. لا لا يا سيدي، انت ما بتعرفش مشكلتك مش القرد، انت مشكلتك الاصلانيه انك تاخذ امراة، صحيح ولا؟ ايه. انت قرد. شنو هي؟ تمثيل كلام مش بالحق. تمثيل كلام باهي، انا قرد زني. ايه. كي تاخذ امراة قردة عفشه ومنتفه وما عندها حتى فرنك كيفك، ترضى بيك؟ ايه. ياك وقت حلت مشكلتك توا سيدي؟ يعني عادي. ايه والله من جد نتحل، مش نتحل من 500,000 وين؟ يا سينوري يا تعدي عليه مرة اخرى نيات 500,000. طب بالله اذا حديتك انت، انا نعطيك 500,000 من فلوس ال projet بتاعي. مالي مالي. projet شنو محسوب باش تعمل لنا ال projet؟ ماك مش تحل لنا القرقوطه نتاع البلابي. لا لا، هذا في ميدان الفن والتمثيل. ماني ساي، انا عملت demande d'inscription في école privée في مصر. تعرف انا نتخرج منها وانت تتفرج فيها في التلفزيون منها. باهي سينوري، نحلم احلم، اما تعرف كي ما نرجعلكش انا دي مفصل ثوم ثاني ومثلث، انا ما نسميش ضوء الاخضر. يا سي ضوء الاخضر يا اخي وين ماشي؟ ماشي نقطع الرقبة، وين عندي نمشي؟ ماشي نفقد في الباب والجنينه. مش قايم باش تمشي تلوج على قردة. صعبة صعبة وني ما ثماش، برا امشي محسوب سلك عليك. السلام عليكم. يا نسارق شد شد. يا رب راسي، يا رب راسي. يا نور يا نور العلم فيس سارق سارق. يا نور هاو جاك هاو جاك يا ضو. 10 minutes 10 minutes. والله ياك يا نوري وقت الفرنسيس نتاعك. يا رب يا رب فلوسي برا عادات تو ورا يقعد مفرمس على راحتك من الصباح تو. هاو جاك. نساعدك سي شباب يا كهرب مش عملنا توا. برا قول عاد فريدة نسيتني وما عملتليش عيد زواجنا، ماني نعرف قد ما نعمل باقي ما يظهر شيء. اش قولك في الروبة؟ تفكر المرة الأولى اللي لبستها مرجتني على حقها حتى هبطت نخدم باليد والساق. صغيرة عطاوني ليك بالسيف وما نجمش نتكلم. الله يسامحك. زيد بحلق لي مليح. صباح الخير يا حليم. صباح الخير. دخلتي كسوتي من الشتاء؟ اسمع، نعرفك تعبة وياسر عليك، زيد اصبر. كي ما تصبرش عليا انت شكون باش تصبر عليا؟ والله نعزك كيما اختي اللي ما جابتهاش امي، واسع النعمة. كوني هكاكا بالكلام الحلو، خاطر تعرفني حنينه وقلبي رقيق. هيا عاد هيا، ومعزتك واقفة على ساقيه بالسيف. خلينا نمشي للنادي للطفل l'avocat، هو الوحيد اللي قبل عليا المصيبة نتاعي. الله يقدر الخير. ما تحط شي في بالك، الحي يروح. هنيتني يهني منامك. هيا بقى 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 دخل لي الصفايه نتاعي مشيتها. يا مصيبة cousin، ايش تحب؟ ترى 500,000. راك باش تهبلني يا encore حكاية القرد؟ لا كلب. كلب؟ واش عم بيه كلب؟ ما هو كان رجع السارق اللي سرق الشريطه نشدو. سارق؟ سارق دخللنا وسرق الشريطه. حياتك واطي يا اسماعيل، واطي والسرق تتناقص. زيد على ما فيا يا امي، زيد ناقص انا. Salut mamie. Bonjour. Bonjour. Ça va؟ شبيكم؟ مش تراسيلي نعاود نفسر من الاول. ما هي لله حليمة ما حبيتش تاخذ، عاد انا قلت نجري قرد. Stop، حكايتك طويلة ياسر، امشي الكوجينه نفطرك. ريت معلومة كان خديت من راهو الكل ما صارش. تعرفي القدر قاعد يعطي فيا في برشا doses، لا عاد عندي قدر لا فلوس ولا لباس. شنو هذا؟ مشيت على الصباح جبت الفلوس اللي قعدوا لي في ال compte، خذهم. ما خلي لي هذا مصروف quand même. لا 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 عايش بنتي، لا لا ما نجمش. وانا en plus ما نستاهلش طفله كيفك. عندك الزهر، اش تحب تعمل؟ خذهم، تنكلم ماما تبعث لي فلوس. اي لكن هذوما ياسر عليا، اش باش نعمل بيهم؟ شنو 200 دينار هاو؟ هذوكم اللي قعدوا لي في ال compte، عندي 20 سنة نصرف منهم. وانا 20 سنة ما عطيتك حتى فرنك. اي باهي باهي، يزي فيه باك. وزار وزار، شنو هي الحكاية تو؟ لا قرد لا كلب، بصراحة ما عادش يساعدني. اسمع، شد هذا اش نجم يعطيك انا؟ ها شنو هي 50 دينار يا cousin؟ قلت لك باش نشري كلب، راهو مش كلاب. اللي يجيبوا في باكا خير من بلاش. خير من بلاش؟ خير من بلاش. بابا فيش تعمل؟ عندي برشا ما عملتش footing باش نمشي للنادي جاي على الاقدام. يا وجدت الماكينة مليانة بالفارينه، ضربت قلبت بينا وقالت شدوا الحيط. تيت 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 تيت. اعطيني كاس ماء هذا. سنين الله ما جيتش، نحس في الهواية نتاعي مشيت عشقه. حبس حبس، مش عملوا لك عقله؟ اي عملوا لي عقله. بسطار قال لي الكريدي لا وطلوق لا لا لا. يا ودي كيفاه؟ يا ودي كيفاه تشد عليا كاس ماء؟ يا سي عبد الستار. شنو اش فما؟ اسمع سي عبد الستار، راهو البول مع السيد هذايا، كيفاش يشد عليا كاس ماء؟ سامحني يا سي اسماعيل، امسحها فيا، تفضل، اتو كل شيء يجيك لطاولتك، تفضل. لا حول ولا قوة الا بالله. تفضل. مش انا عبد الستار فرحان بيه فهمتي ولا؟ ومسحها فيا مسحها فيا، طلعش انت زلمة من فرقه الازلام. اني قلت لك مولا النادي هو واصحابه موسع عليهم موسع عليهم موسع عليهم موسع عليهم وعليه يوسع عليهم. هات كاس ماء. ما مصدق. السلام عليكم. السلام عليكم، تفضل. من وانت واش حاجتك؟ الاستاذ شهاب السعسوكي المحامي، جاي نقابل في اسماعيل بوريقه. انت محامي؟ سي اسماعيل مش هوني. مش هوني؟ ها ثبت ثبت. ولا اسمع اسمع، هون قاعد غادي برمشي يزيد غرقه. بل المحاماة ياخذوهم من السداسي الاول. اسماعيل عسلامة. تفضل مرحبا. ما تقوليش سي شهاب السعسوكي المحامي؟ ايه انا هو. باهي سيدي، تفضل تفضل، اقعد اقعد. انا اللي جيتك الوزارة وقتها حبيتك تعاوني باش تعطيني قضية كمحامي مبتدئ. يا اخي قلت لي برا العب وطردتني، يا اخي ما عقلتنيش. ممكن هي عقلتك يا سيدي، انا قلت من وقتها توا كبرت شوية وليت محامي تبع العين مش بوكيمون. اسماعيل باقي مواصل في سياسة تهميش الشباب، خسارة. الساعة انا لقيت الحل كيفاش نجمو نخليو المحكمة تسيب لك شوية من فلوسك. اقعد هكاكا من غير مصروف. تيجي يا سي سعسوكي، تيجي فيك دشش، تيجي اقعد اقعد يا عزل اقعد. خيمة بلاش هذاك باش تتعلم تشرب حليبي كنت صغير. اصبر الا مرفت. لاباس حليمة اختي نصيرة ويني؟ شبيك لاباس؟ وغيتي كارثة كارثة catastrophe. شبيك تبكي مرفت؟ واش صرا؟ يا ستي ادخلي. حليمة هذاك البكايه جات. مرفت تحكي وش بيك؟ راني باش نحكي لك. ما نحكي قدامها، اسمع في بالها اللي سي اسماعيل راجلك مع هذه محامي تروش اليوم في بالها وغدوه نسى تحكي. على سلامتك. الله يسلمك يا فريدة. يا بنيتي باقي تغرد بسم الله. تيما وسلوى ومحرزيه مشاو سهرية مدام بهلول. مش قالوا لي ما نمشيوش؟ لا مشاو ولا مشيت معاهم يا وغيت. كنشوف كي سمعوا اش صار لسي اسماعيل راجلك يا نهار تيعتق يا وخيتي غزلتنا. او خليتهم يتفاهموا باش يجيو يتشمتوا فيك. اما انا قلت ليه صاحبتي يلزمني نمشي نقول لها باش تحضر روحها، ما تعرفهم وغيتي. نعرفهم ما عندهمش الرحمة هذوك. مدام نصيره خليهم يجي وتشوف انا اش نعمل فيهم. ما يغرقش الوهره اللي انا فيها، بنت لي بالخضره وعقر البنات من قدو كنانة. لا وظاهر انا حيه وبنت امراة تتشمت في مرت ولدي. حليمة oui اطلع حل لها كنويت الصياغة نتاعي، نحبها تلبس من الذهب حتى تصفار باش كي يجيو معمياتهم تتجهر بالصياغه اللي لابستها. والله يعطيك الصحة يا فريدة. ها العقار الصحيح. ماما فريدة رزقت عليا مش على خاطرك، انا على البنتوات نموت. الا نصيره ايا تفضل تفضل تفضل. تحرك تحرك. هم علاش يحبوا يتشمتوا فيها؟ ها؟ كأني مضيعة حلقة ولا اثنين من اللي صاير في الدار هنا. يا ناري عليك يا فريدة، يا ناري عليك. يا cousin يا cousin يا cousin، نقدم لك خير من بلاش. انا شقيته وش بيه خايب ياسر. شنو يا cousin ب 40 دينار ونتعبوا beau gosse. ما تخافش ما تخافش، تعرف ماضي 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 على الاخر، نقلي مولاه يلقط ريحه السارق من على بعد كيلومتر. ابا لا لا ما تخافش ما تخافش، يا تو نوصي عليك. ضامن ياسر خير من بلاش، ما تاخذش في خاطرك يا ولدي، beau gosse على الاخر انت. هيا هيا. سمحوا لي ما شديتكمش parce que راني نستنى اسماعيل باش نروحوا لمونتي كارلو، نروحوا نلعبوا partie bridge ونروحوا. bridge؟ اي ما يسالش، المهم طمنا عليكم. انا بصراحة نصيره اللي ريتو ما يطمنش بالكل. نمرو psychiatre كلموا امشي عادي عنده، بالك شي نجم ينحي لك الاوهام اللي في راسك عزيزتي. مش ميتيه كل هوني. اهلا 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 اهلا. salut chérie جيت. salut. عسلامة سي اسماعيل، لاباس؟ لاباس، ça va عمي. يا وين ماشيين؟ نقعدوا نتعشاو بعضنا. يعيشك ان شاء الله المرة الجاية. لا لا لا، ساعة بالعكس، عاملين الليلة عشاء مش normal، عاملين langoustes و calamar و caviar. يا cousin. oui. دقيقة بالله دقيقة. نسيت ما عطيتكش الباقي نتاع 50 دينار، الاخرين شريت بهم نعظم وكرشة. عظم وكرشة؟ حتى الكلب قريت له حسابه في العشاء. لا لا مش الكلب، عشان نحن هو يمشمش الفضلة نلقاو يتشرط. نصيرة هاكا ما تنساش تهز المسيو معاك، هي consultation فرد مرة. اي تشاو في الامان. اش بيك يا cousin؟ من خير من بلاش نعطاك. عجبك واش صرا؟ سوارتي تشوشت قدام صحاباتي. ارتاح ليك ولا نصيحة. مين ليك الشيء هذا كله؟ من عند يمك. عطتهم لك؟ نصيرة انسى ما تتحدث ورجع.